مرحبا شباب، كيفكم؟ ان شاء الله بخير. اليوم بدي اوريكم كيف تنزل، كيف تصمم شعار خاص بقناتك. شوف مثل هاد شعار قناتي انا عملته. اول شي بدك تحط التصميم، بده يحط لك اعلان، بدك تشيل الاعلان، بعدين بتفوت. إذا سويت صورة من زمان بدك تعدل عليها حتحط متابعة التحرير. وإذا بدك تسوي واحد جديد التصميم، هلا تحط التصميم وتحط إضافة صورة خلفية. هدول كلهم فيها جديد، طلعوا بيرجعكم لورا هيك. في شوف الآخرين، في تقدر ترسم، طلع أقدر أرسم. بدك ترجع. وهاد كان الفيديو تبعنا، ان شاء الله تكونوا استفاديتوا. هاد اسمه، حطوه على Google Play، حطوا مصمم الشعار حيطلع لكم. وهاي انا بلعب Free Fire، ويلا bye.